السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الإخوان والأخوات الأوفياء. نهاركم مبروك سعيد إن شاء الله، براحة البال والصحة إن شاء الله. درت واحد الجولة الإخوان تحت سيدي عدي في البادية برا باش نبين لكم تبارك الله كي دايرة الأجواء هنا في سيدي عدي. تبارك الله على الأشجار والمناظر الخلابة. ايوا انتظروا معنا باش تشوفوا بعض المناطق تحت سيدي عدي. هذه منطقة كاملة فلاحية. تبارك الله الشجر غير الفرخ دابا تبارك الله، مازال على العام الجاي ان شاء الله هذه غادي تعرض على الولادة. شوف هذه تبارك الله صغيرة ولداتها. التفاحة تبارك الله. ذاك النهار وريت لكم التفاح الكبير، اليوم نوريكم الشجر الصغير تبارك الله. ها هو هاد الزرع هاد العام. هادشي تبارك الله غير شجر كامل. هاد المنطقة هادي تحت سيدي هادي كاملة غير فلاحة كبار. هذا الشجر الكبير تبارك الله. هذا التفاح تبارك الله. شوف تبارك الله هذا تفاح. الله يسخر ويتمر ان شاء الله ويكمل على الجميع. الحمد لله بلادنا فيها بلاد الخيرات بلاد. تبارك الله التفاح كي دايرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان والأخوات الأوفياء. تنزيد نبين لكم بعض الأنواع ديال الشجر تبارك الله. كنحمد الله ونشكروه بالإخوان ديالنا الفلاحة اللي كيديروا مجهودات باش يزينوا البلاد ديالنا ويوجدوا المنتوج الممتاز باش يرضيو السوق. شوف تبارك الله الشجرة ديال الخوخ صغيرة عاد كتربى، هذه دابا واحد عامين ولا 3 سنين غادي تبدا في الولادة. هذا هو البيبينيير ديال التفاح الصغير، هو هنا يزرعوا ويلقموا التفاح. شوف تبارك الله الحمد لله ونشكروه، بلادنا فيها خير ديال الله، وكنشكروا الفلاحة ديالنا بزاف بزاف، لان الناس كتنعس وهما خدامين، هما اللي خدامين تبارك الله تيوجدوا اي خيرات في السوق. الانواع ديال الفواكه والانواع ديال الزرع والفلاحه بصفة عامه، هما اللي كيناضلوا على البلاد، هما اللي خدامين على الاخوات المشاهدين. هاد الواد باش يسقيو الفلاحه، بعض الفلاحة اللي ما عندهمش البيار، هاد الواد مناش كيسقيو. تبارك الله كله غير الماء على دور السنة. الواد الكبير اللي جاي من ازرو وهبط على سيدي عدي امغاس. وكنشكر اخوان ديالي المتتبعين، الناس اللي داخل الوطن وخارج الوطن، تنقول لهم مرحبا بكم، وكنتمنى التوفيق لجميع القنوات اللي خدامين في هادشي المحتوى زوين. الماء تبارك الله شتي كي داير. الإخوان السلام عليكم. وصلنا دابا لواحد الشجر هاد العام اللي تعرض على الولادة، هو تبارك الله، الله يسخر يتمم إن شاء الله. تبارك الله راه فيه الولادة، تبارك الله، الله يسخر ويكمل على العام إن شاء الله. في وقت الصيف تبارك الله كيكون عندنا هنا تفاح غير مشتت، يتباع بالميكات، الخير موجود، والخدمة تبارك الله في وقت التفاح. وبالخصوص هذا العام تبارك الله الخدمة كاع ما توقفاتش، تبارك الله موجودة، الناس خدامة كاملين الحمد لله، الناس عجبهم الحال، خدام تبارك الله. دابا راه واصل حتى 4000، 2600، 2400 خدام. دابا ما بقاش بحال واحد الوقت ديال 60 درهم، دابا الخدام عندنا تبارك الله هنا ما كينزلش من 100 درهم لتحت. كاين النهار اللي كيخدم الراجل اللي كيربح حتى 4000. والحمد لله ونشكروه، الله يكثر من النعم ديالو. هذا هو اللي تيقولوا الناس السيبري، هذا غير شوك تيدار غير في الجنب، تيحمي المنتوج غير الشوك. الشوكة ديالو الا قاست بنادم بحال ضربو السم، قاصحة ماضيه ومسمومه، ضربات بنادم رجلو ولا شي حاجة ضربو تقدر دير ليه الحبوبه، يقدر كاع ما يقدرش يتمشى، لان الشوك ديالو مسموم. وهو كاع ما واخا تبغي تقطعو ما كيتبغيش يتمحى، كيطلق العرق تحت الارض وتيتمشى، كتضربوه هو كيزيد يجهل، العافية تحرقوه وما كدير منه والو، حتى عاد يجدد، يعاود يجدد. تيقولوا لي حنا عندنا هنا السيبري. واه والله الا تمشينا دابا مع الحرارة وسميتو، خلينا نحرقو الملحة والسكر ونتمشاو مزيان، لان هادشي كينفع الصحة. دابا راه وقت الحرارة، دابا واخا ماشي الساعة غادي تكون من 12 ل1 ديال النهار. هادي تمشيت اليوم في الحرارة، لان الماء كيجلس في الظل في الظل في الظل دايما يقدر يمرض. هذا هو السيبري. شوف كيفاش هاد الماركة اللي طرق ديال المزاود منه، ديال الزريعه ديالو. ايوا كنشكر الاخوان المشاهدين ديالنا بزاف بزاف، ونبين لهم هنا واحد النوع ديال الفصه كيزرعوها للشجر، كيزرعوها في وسط الشجر، هذه كيحصدوها كيحشوها للبقار ولا للغنم اللي عنده شي. ها هي كلها فصه تبارك الله، الله يسخر منها. هذا الزريعه ديال الذرة، وهذا زرع الذرة، الله يسخر المولى ويتمر ان شاء الله. ايوا صافي دابا ان شاء الله السواقي تبارك الله باش تيجي الماء للفلاحه. هذا ان شاء الله غادي نطلع السيدي ديال الظهر، هذه الطريق اللي غادي من البوادي من برا، ندور دابا ديال برا فوق خارج سيدي عدي. دابا من هنا غادي نطلع هذه الطريق اللي طالعه سيدي عدي، هاد la piste هادي غتخرجني دابا direct للمدينة. ايوا الاخوان المشاهدين غادي ننهي هذا الفيديو، وكنتمنى هادشي اللي درت في هاد الجولة اللي خارج المدينة ديال سيدي عدي تعجب لكم، وكنتمنى لكم التوفيق جميعا الاخوان والاخوات الاوفياء المتتبعين ديالي، وكنخليكم ان شاء الله في المال والهنا والصحة وراحة البال. الى اللقاء، الله يعاونكم.